يفعلون ما يريدون في شوط المباراة الثاني المدريدية. عاجل عاجل عاجل، جمع اعلان نتائج في جميع انحاء العراق. بدل اروح اشوف وليدي، لان قلت اذا ما تنجح اشقك شقين. خل اروح اشوفه ناجح راسب هذا الاثول. شوف، انا حاخذك المدرسه، بس والله اذا راسب بتشوف هاي الحفرة ورا بالحديقه ادفنك بيها والله، ولدا على ابو المدرسه. لا يا استهدي بالرحمن، انا راح اخذ اول على المدرسه، هو العراق كله راسب، الا اخذ الاول على العراق وتشوف ابنك شو يسوي. المن جاي انت هنا؟ تضيع وقت؟ اشو لا دراسة لا صخام، ايش عندك جاي؟ استاذ، على كيفك، جاي اخذ نتيجة مالتي على اساس مشرمها، هو تطيح ب6. بطل بطل احسن لك، روح اشتغل عماله، شوف دنيا. هاي تالي انت، شكو واحد ما يدرس وما ياخذ حكي. خلك وسخ. اقول لك انت ناجح راسب؟ انا هم ناجحه. والله يا محفوظ السلامة، طايح ب10 وضلن 20، بعدين اسددهم. ولك هي شنو الدين؟ لا سلت، قصدي بكم درس طايح؟ عمي الله كفيلكم، سويت فلك بالاسئله. شنو طحت ب10؟ وانت شنو تمصرد من يمك؟ غير انا اخذت الاول بس بالمقلوبي، غير انا الاول على العراق بالذكاء. الغطا وعلى الفراش، عاش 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 العراق، عاش عاش. عاش العراق. اوه، شنو يا ولد جاي بعز الظهريه؟ ولك دقعد، ابوك دربك راسي واليوم يشيلك على الحبل. الله اكبر، شو اسوي؟ شد وياي لبيتنا. لا عمي لا، لا بيتكم ولا دنيا، ضل قاعد بيتنا واللي يصير خلي يصير. يا ولد، like واشتراك، ضيفونا على انستا. يا ضيفونا على انستا، هذا ال user مالتي بالقران مليت. يلا تابعوني، خلينا ندخل 200. يلا حطوا like واشتراك، يلا peace out.